السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حبيت نشارك معكم اليوم فطورنا تاع نهار اليوم ولا الغدا. انا درت الزيت، درت السمن، ودرت البصل رابيتو، طحنته في الروبو. هنا عندي كمية تاع اللحم كنت دايرتها في المجمد، عندي برقوق وعندي التوابل تاعي. هنا شوفوا ما شاء الله غادي نولي نطيب في الحوش. درت ال gazinière تاعي، انا خرجتها، غسلتها، رديتها تشعل كالدمعه. هاي la place لاقا تاع الغاز. البرقوق تاعي درتو، ونوريكم هنايا الخبز تاعي، ها voilà راه يطيب. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا الله يبارك. راني شعلها عليه غير من تحت، خاطر هاد الكوشة تشعل غير من تحت، من بعد عاد نشعل عليها من الفوق. راني درت له درجه 180، شوف 180 درجه، نخليها يطيب. وهنايا نقلي الزيت تاعي مع البصله. درت لكم واحد القعدة شابه، ان شاء الله تنديروا فيديو عليها. انا درت قاعدة في الحوش، الله الله، قاعدة بالطباع. ان شاء الله الفيديوهات تاعنا كامل هذا الصيف نطيبوه في الحوش كامل ان شاء الله. هنا غادي نقلي البصله تاعي كي تدي داك اللون الذهبي، ندير لها اللحم تاعها يتقلى. هنا التوابل واش عندي؟ عندي ملح، فلفل اسود، زنجبيل، كركم، معدنوس مقطع، وقزبر مقطع. هنا قزبر ما عنديش قزبر جديد، درت قزبر ناشف، وعود قرفه. هذا البرقوق تاعنا حلو ومالح، طلبوه مني بزاف في تيك توك، غادي نديرها معاكم. نقلي البصله ونولو مع بعض. البصله تاعي تقلات ودرت اللحم تاعي، دوك ندير له التوابل، ندير له التوابل ونولو مع بعض ان شاء الله. نجيب المرقه، نجيب الماء عفوا. الخبز تاعي طاب، الخبز تاعي ها ولا طاب. شوفوا درت قاعدة هنا، الله الله، واش رايكم في هاد القعدة البسيطة؟ هاي الخبز تاعي طاب، شوفوا كيفاش جا، شوفوا شوفوا ان شاء الله طري، الله الله. رانا نفطروا هنا، نتقهواو هنا، نتعشاو هنا، كلش رانا نديروه هنا مع la piscine. تعطينا واحد البرود هكاك ما شاء الله، الله يبارك، malgré الشمس بصح كي نكونوا قاعدين تحس بواحد ذاك البرود. هاي لهنا مع la piscine. اللي بغى يجي يتبرد يجي عند ام البنين. هيا والله حوايج ما شاء الله. وهذيك هي القعدة اللي قلت لكم درتها لكم، غادي نديرو فيديو عليها ان شاء الله الساعة. شوفوا القعدة، درت trépied، الحاف، gazon في وسط الحشيش، الله يبارك. الساعة نطيبوا عليها، نديرو فيديو مع بعض ان شاء الله. نقولوا اكلتنا هذه هي، نمرق ونولو مع بعض. voilà هنا خلاص، شوفوا المرقه تاعي مرقت، ها voilà درت التوابل تاعي مرقت. ها هي، لازم تغطوا اللحم تاعكم. نخلي اللحم يطيب ونولو نطيبو البرقوق ان شاء الله. هنا خلاص الماء بدا يغلي، ندير 3 مغارف سكر. بسم الله. لكم هذا برقوق مالح وحلو. الكوكوطه راهي تصفر، وندير هنا القرفه، ما نكثرش باش ما تشوف، واحد المغرف صغيرة، ونحط البرقوق تاعي. بسم الله. ماشي تخلوه حتى يغلي حتى يتحرحر، لا يغلي غليه زوج طفوا عليه. بسم الله. هادي نخليه يغلي ونعاودو نولو مع بعض ان شاء الله، نشوفو كيفاش صفوه. من نصفيه من بعد نشوفو الطبق كامل في صحن التقديم. voilà الطبق تاعنا، شوفوا كيفاش جا، جاي شهي، شهيتكم في الجنة، جا روعه مع الخبز. شوفوا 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 ما شاء الله. يدوب يدوب داك اللحم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وهذا هو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم، وهذا هو فطورنا. نتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى فيديو اخر.